ختم القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة ختم القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرآنا وبعد القبول منا إلى روضة نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى رياض جميع أنبيائك ورسلك وأوليائك وعلمائك وصلحائك وأهل طاعتك أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر من نزر الدين، واخذل من خذل المسلمين، وانصر جيوش المسلمين وأساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والقائبين في برك وبحرك من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.